الله يساعدك يمه. الله يساعد بختك يمه، مبين مصخمها من وجهك. سولف لي. شو اسولف لك؟ هاي الاسئلة مصخمه. شو اسولف لك يا يمه؟ بيوم طبي. يا يمه، وين طبيت؟ الحمام؟ فتحت الدوش وبسرعه انت وين؟ شو وداك يمه؟ يمه، شو القضيه؟ غير عندي امتحان كيمياء ورايح القاعة الامتحان. يلا يلا يمه، سولف لي، سولف بالامتحان. شو اسولف لك يا يمه؟ بيوم طبي. يا يمه عليك. مراقب قابلني وابد ما غشيت. عافية وليدي ترباتي. thermodynamic ابد ما قريت. ليش يمه ما قريت؟ عرفيني بهاي المصيبة سويت. سويت يمه؟ صوت عالي صحت بنص القاعه: طفوا لي ناري، مسعر حراري. طفوا لي ناري، مسعر حراري. يا يمه، لا تقهر روحك عالراح. ها ها. ختولي علاقة كبس ولا ملاح. ها ها، عاشت ايدك يمه. يمه، بس جابوا لي سؤال صعب ما جابوا لك عرفت يمه. شلون احله. ايش جابوا لك؟ قالوا لي جد عدد المولات. يا يمه، ولك على هذا وقفت؟ ولك مول المنصور ودريم سيتي ومول زيونة، ايش بيك يمه؟ تحكين صدق؟ لعد راح اصيح بعالي صوتي: طفوا لي ناري، مسعر فوق حراري. صخام وجهك. يمه، إيش بيك؟ يمه، والله. وقع. وقع.